امين فيسبوك حر اللي دار واحد المبادرة اللي زوينة بزاف صراحه، طلع واحد المبادرة اللي كطيح الدموع ديال الفرح. دار واحد المبادره، جاب بزاف ديال السلعه، الرملة والحديد والسيما وداك الشيء كامل ديال البني، جاب فيه بزاف ديال الكاميونات، طلعهم لتمايا الناس اللي مضرين في الحوز باش يبني لهم الديور تما. وهذا امين فيسبوك حر دار واحد الخدمة اللي خاص الجهات اخرين ديرهم، بحال الدوله، بحال الجمعيات، بحال ما عرفت، ولكن دارهم هو. هادشي اللي غنشوفو في هاد la vidéo كامل، وكنتمنى من عند الله الناس اللي كيشوفوا هاد la vidéo يدخلوا عنده ويديروا له ال support، يديروا له j'aime، commentaire، اي حاجة باش تدعموه. واخا هو راه عنده القناة ديالو تبارك الله راه كبيره، ولكن نزيدو نكبروا معاه. ديال الطريق واحد 10 ديال الكاميونات اخرين. 10 ديال الكاميونات. هذوك شارجاو البارح. شارجاو البارح مع الدراري راكم راه دماروا دابا راه كلشي. تبارك الله. الرملة، هذوك الكياس، الكاميونات كاملين. بريك، السيما، الحديد، كامل السلعة تما راه شارجات. هذاك الكاميون الاول. كلشي كاين. هذوك صحاب الرملة، هذوك اللي سبقوا صحاب البريك، الرملة. الحديد، هذو السيما الصغار هذو. شوفوا شحال ديال الكاميونات الدراري هنايا. شوف شوف. شو بارك الله، شو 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 شحال ديال الكاميونات الدعم. شوف الله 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 الله. ما قداتوش الفرحة، والله ما قداتو الفرحة، حتى هو مسكين فرح بزاف. واخا الناس اللي كيقول لك لا راه امين فيسبوك ويحور راه كيشفر راه كيدير هذا، راه ما كيدي والو، هو اصلا راه كيتخلص من اليوتيوب وكيتخلص من الفيسبوك، فهمتوا ال plan؟ واخا الناس كيدوروا مع دوك الناس اللي محسنين وهذا راه كيدبروا عليه، وداك الشيء من حقه، فهمتي؟ انا كنقول واحد الفكرة، ما عرفتش تتفقوا معايا ولا لا، شي واحد غيجيب وكل وكل كما كنقولوا، واخا جيب شي حاجة وكل، واخا تاكل حتى 50% وعطي الناس 50% راه مزيانه. راه هادو راه ما لقاو والو اصلا، راه ما الدولة ما عطاتهمش. ما تصوروش الفرحة ديال دوك الناس ملي وصلتهم هاد السلعة هادي ديال البني وهادي، راه بزاف. هانتوما تجمع لنا الشوافريه ديال الكاميونات. الخيري وكل واحد الله يسهل عليه. الله يحفظك. واش غتصبروا معايا اليوم؟ غنصبروا ان شاء الله، غنصبروا ان شاء الله. حتى حنا خصنا نتعاونوا نديروا حتى حنا شوية، لا ساهم من قريب ولا من بعيد. تحياتي لكم، تحية لجميع السائقين اللي كلشي فرحان والله العظيم، الشوافريه فرحانين، الناس فرحانين، كلشي فرحان. ترى دابا شوف الفرحة ديال امين. واحد مورا واحد، سير واحد. شوف شحال ديال الكاميونات الدراري، شوف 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 واحد شوف مورا واحد. ممنوع ال doublage، الله يحفظك، ممنوع ال doublage، ممنوع ال doublage، الله تاكد عليهم ممنوع ال doublage، حيت تما الطريق صعيبة بزاف، الطلعة ولا piste، ما كاينش الكودرون. يجازيك بخير، ال doublage ممنوع. شوف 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 الدراري، شوف دابا بالله عليكم هادشي ما كيفرحش هادشي، والله حتى كيفرح هادشي بالله. انا راه فرحان والله حتى عرفتي شنو راه، ما نقولش لكم والله. شوف شحال ديال الكاميونات تبارك الله ديال السلعة. شوف فين هي الدولة ديرها النص ديال هادشي، الشي 10 الناس بحال هادو في المغرب والله حتى غيكون ناضي والله العظيم. هنا عجبني هنا، شوف ملي كيطلعوا الناس، من كيطلعوا الكاميونات مع هذيك الطلعات. شوف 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 شحال ديال الخير اللي مورايا، شوف تبارك الله، شوف غيوصل للناس اللي غتشوفوا اليوم، والكل يعلم. شوف الدراري شحال ديال الكاميونات كاينه مجهودات جبارة لا يمكن نكرانها، استافدوا تقريبا. والطريق هنايا راه صعيبة كما قلت لكم، شو راه الطلعة ولا piste. 90% ديال الاوصار، ولكن واحد 10% مزقوله، واحد 10% فيها جميع الشروط، وخاصة حتى هي الاخوان تفرح بالدار ديالها، وداروا وقفات وداروا مسيرات، ولكن قدر عليهم الله الاقصاء. انا الاخوان عاجز لساني عن التعب. ويزا برافو ديالك السي امين، صراحة الله والله تطاحوا لي الدموع بالفرحه بالله، ما نكذبش عليكم. هذا الفيديو شو قبل، و اول مرة غنكمل شي فيديو صراحة، طلع شي فيديو طويل بحال هذا في 25 دقيقة وكملته. شو ملي طلعوا الفوق الفرحة ديال الناس، عجبني واحد السيد تما عرفتي الفرحة ديالو والله تا بزاف. شو الكاميرات ملي طلعوا مع داك الطلعة، شو شو الناس فرحان، شو الفرحة ديال هاد الناس اصاحبي، تدخل عليهم هاد الفرحة هادي راه. شوف شو القياطنا صاحبي، شو الشتا والبرد وانت مريح في الدار ما بيك ما عليك، بخير وعلى خير، مغطي بالمنطقة، شي مفرش الارض اصاحبي. عجبني واحد خونا هنايا الدراري ملي كانت كيهبطوا السلعة، شو توريكم واحد الراجل هنايا، هو. قداتوش الفرحة مسكين. شوف تفرجوا هاد الدراري، تفرجوا في هاد السيد هذا في الغبرة ديال الرملة وداك الشيء وفرحان. اودي غير تلعب. تفرجوا الدراري، شوفوا ديك الراجل وصل الغبرة. شي ها هو. بارك الله عليكم، بارك الله عليكم. هاي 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 هاي، وتبارك الله عليكم، الله يخلف عليكم. محسنين الحاج الله يعفو عليه، الله يستر عليه. هذا هادشي اللي جهدنا، بلات والو، هادشي اللي جهدنا خدمنا. الدراري كان واحد ال plan، واحد السيد هنا باش نوريكم، واحد خونا هنايا قال لك اخويا دابا بحال هادو ما كيشركوش في القلب الدراري. شو شحال عنده؟ قال لك عنده 5 دراهم مسكين في جيبو، 5 دراهم اللي عنده في جيبو. يلاه موت. والله الا 5 دراهم، والله الا. والله الا عبد السلام، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يرحم لك الوالدين. الله يبارك فيك. الناس استفدات، جيرانك استافدين، وانت ديما ساكن تفرجوا في هذا الدراجي شادو. هنا، ما عمرك هزيتي ولا تكل شي بلاصة وما كاين والو. ودابا والله العظيم الا الفرحة. الله يرحم والديك. جاتني ثاني البكيه قسما بالله الا ديال الفرحة. ديال الفرحة والله العظيم الا ديال الفرحة قسما بالله. الاولى ديال والله حتى كلشي. عرفت الدراري دخلوا ال commentaire ديال الناس ديال هذا الفيديو، زعما داك الشيء بنادم كيكتب. شحال من واحد قالت لي جات، شحال من واحد قال لي جاتني الفرحة ديال البكيه ديال الفرحة، والله العظيم زعما شحال. علاش الاولى ديال الحقره وهذه ديال الفرحة. سبحان الله. ندم خصاوي. السلام عليكم. الدراري مستافدين، ها الدراري مستافدين في الدوار ملي شافوا الكاميرات، وحق الله العظيم الا كيبكيو الدراري مساكين. لا الدراري اللي معانا ديال الدوار مستافدين يعني. مستافدين، حيت عندي مسؤولية، عندي 9 الناس اللي عندي. اش قال لك؟ قال لك عنده 9 الناس. عباد الله واحد سكن في الجبل، لا خدمة لا ردمه، وعنده 9 الناس، كي غايدير لها عباد الله؟ وبركة من الولاد اصاحبي، بركة ولد واحد جوج، بركة الله يجعل البركة. انت عندك 9 الناس اصاحبي، وكتخدم مرة في السيمانة، كتخدم يومين ولا 3 ايام، كتريح شهر اصاحبي. شحال كتجيب كاع في اليومين ولا 3 ايام؟ 100 درهم 200 درهم، نجيب لك حتى الخضرة ديال السيمانة. الواحد عاوتاني يضرب ويقيس، ماشي انت في الجبل ما كاين ما يدار سفرا، ولد الدراري، ولد جوج، ولد 3، بزاف. انا هاد القضية هادي ما عجبتنيش صراحة الله. المهم هادي ما متفقش معاها وصافي. وكاري والصاير شحال قدك كاع، شحال تصور كاع، كتصور كاع 150 درهم 100 درهم، ما قداكش. يلا تكفيك في الصير وما تكفيكش كاع. اخويا نتوما اللي بغيتو داكشي، ماشي كلشي، ولكن الناس اللي كيولدوا بزاف خاصهم. خوتنا المغاربة وخواتاتنا المغربيات في الاطلس، حكم كاينين اسر اللي دمرات المنازل. الدراري صراحة الله امين هذا والله كيستاهل يسيبورتيو الناس ديال بصح. القناة ديالو فيها المليون وكان خاص يكون فيها اكثر. اي واحد كيشوف هاد la page ديال امين يدخل يدير ليه j'aime commentaire. ولكن كاين شي قنوات اخرين كيخرجوا كيقول لك لا راه فيسبوك حر، راه شفار، راه الدادي، راه عنده الطوموبيلات، راه عنده الديور. انا كنقول له بصحتك السي امين، دير الديور وزيد دير الديور وزيد دير الديور ديال الطوموبيلات، بصحتك بصحتك، كتستاهل وكتستاهل اكثر. واحد كيعاون الفقراء وكيدير بحال هاد الشيء راه خاصو اكثر. واخا كيقول لك لا كياكل، كول اخويا امين. واحد اللي كياكل وكياكل بصحته، واخا هو كيقول لك راه ما كناكل والو ما كيدي والو، خدام داكشي اللي عنده في la chaîne ديالو، والله راه ميسر ليه. والدراري من الدكالتي اللي كان في هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.